Hi guys، في هذا الفيديو راح نلعب في map 99 ليلة في الغابة، بس مو في الغابة، في مدينة Brookhaven. ودي سوي انا الثانية راح اسويها لان سويتها راند، وانا راح اسويها، بس راح اسويها لوحدي مو مع المتابعين. انا مش لدي كثير متابعين، بس لدي ثلاثة متابعين. تخيلوا كل ده الجهد بس لدي ثلاث متابعين. okay، راح اخذ شو يقولون لها، اغراضي اللي سوف احتاجها. وين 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 راح احتاج؟ وين الفأس؟ ده راح احتاج الفأس واحتاج الكيس. طيب، عندما يأتي التاجر راح اخذ ارنب.